مساء الخير وحلقة جديدة من تايم لاين. النهارده لو انت نجم سوبر ستار زي عمرو دياب ولا تامر حسني او حتى لسه باند او فنان صغير، انت وهو محتاجين السوشيال ميديا زي بعض بالظبط. يعني النهارده مفيش اي فنان ممكن يقول انا مش محتاج سوشيال ميديا. انا محتاج سوشيال ميديا ليه؟ ما انا خلاص سوبر ستار ونجم وما عنديش اي مشاكل وبعمل حفلات. السوشيال ميديا النهارده مهمه للاثنين، وهو ده موضوعنا النهارده في شغل وفلوس. هيكون معانا احد الخبراء في هذا المجال اللي ماسك اكونتس فنانين كبار جدا، وهو وفريق كامل هم اللي بيدعموهم على السوشيال ميديا، زي مثلا اصاله اللي وصل بيها بالاكونت بتاعها ل 11 مليون فولور. هنعرف الاسرار وازاي تعمل صفحه سوشيال ميديا ناجحه ليك كفنان او كشاب بيبتدي حياته بس من خلال شغل فلوس. ده غير كمان هيكون معانا الاخبار وكمان شير وشخصيه التايم لاين، والنهارده هنشوف جون سينا المصارع العالمي. يلا نبدا على طول تايم لاين. لو انت نجم مش كفايه، ازاي تكون نجم على السوشيال ميديا؟ بعد شويه شغل وفلوس. وصلنا لشغل فلوس، والنهارده في شغل فلوس الحقيقه احنا مش هنتكلم بس على الشغل والفلوس، هنتكلم على حاجه اهم بكتير. النهارده احنا بنتكلم على سوشيال ميديا، يعني بنتكلم على اعلام مجتمع، يعني بنتكلم على ناس بيحاولوا ان هم يوصلوا لناس تانية. الناس دي ممكن يكون في منهم هواة، ممكن يكون في منهم ناس عادية، وممكن يكون في منهم نجوم. والنهارده النجوم تواجدهم على السوشيال ميديا بقى حيوي جدا. المفاجأة بقى، هي مش مفاجأة لناس كتير، يعني ان النجوم دول مش دايما بيكونوا هم اللي بيتواصلوا على السوشيال ميديا، مش دايما بيكونوا هم اللي مسؤولين، ان هم كمان عندهم حياتهم وشغلهم. فعشان كده بيستعينوا بناس ناجحين جدا في المجال دوت هم اللي بيتولوا الحكايه ديت. هنعرف اكتر ازاي ممكن النجم يزيد نجمه اكتر عن طريق السوشيال ميديا، وكمان هنعرف ايه المشاكل او ايه الحاجات اللي ممكن نتجنبها لو احنا نفسنا عايزين نوصل للناس، لو احنا بنحاول نوصل للناس باي طريقه يعني عن طريق السوشيال ميديا. كلام زي ده وكلام اكتر هعرفه من ضيفي النهارده. انا برحب بمحمد حلمي وهو خبير تسويق في مجال السوشيال ميديا. مساء الخير. مظبوط ان النجوم مش هم كلهم بيبقوا هم بنفسهم اللي قاعدين على السوشيال ميديا؟ لا طبعا في وراهم تيم ورك كبير جدا شغال بيدعمهم يعني اونلاين على كل وسائل التواصل الاجتماعي، فيسبوك، انستجرام، تويتر، يوتيوب، جوجل بلس. يعني وفي حاجات كتير تانية كمان ممكن، بس هم دول اللي ممكن الناس تكون عارفاهم يعني. طب هو بيختاروا اللي بيمسك او اللي بيبقى مسؤول على السوشيال ميديا ده بيختاروه على اساس يعني النهارده مثلا في شركات، هل ولا الموضوع بيمشي ازاي؟ هو اكيد طبعا في شركات، بس هي الفكره كلها وفي ناس بخلاف الشركات، ناس فريلانسر شغالين يعني بيشتغلوا لحسابهم بالظبط. شاطرين جدا، فالموضوع مش مقتصر بس فقط على الشركات. في ناس شاطره جدا بتعمل ده من البيت. في ناس بتعمل ده من اي مكان، مش شرط يعني. طيب انا النهارده واحد مش سوبر ستار ولا ستار ولا نجم، عادي خلاص. ولما النهارده هاجي هعمل صفحه، انا اكيد متوقع ان مثلا لما اشوف صفحه الفنانه مثلا فلانه او الفنان فلان، انا على طول هعمله لايك، لان انا اكيد عايز اشوف اخباره ايه كده. فبالنسبه ليك انت بقى كواحد ماسك السوشيال ميديا، ما هي مهمه سهله، ايه الصعب يعني؟ هو كده كده هيبقى عندك فانز يعني. لا مش الموضوع مش مقتصر بس على ان انا الناس اللي بيحبوها، انا ازاي برضو اوصل للناس اللي مش بيحبوها، وازاي اغير مفهوم. لو حد مثلا فاهم الفنان ده بصوره مش كويسه، بحاول ان انا اوضح له صوره الفنان، احببه في الفنان يعني، او احببه في الشخص اللي انا بمانج الشغل بتاعه. يعني نجاح الفنان مش شرط ليه علاقه بنجاح السوشيال ميديا بتاعته؟ لا مش شرط طبعا والله. طبعا. يعني في فنانين مش متواجدين على السوشيال ميديا، لان السوشيال ميديا في مصر عموما مش منتشر قوي يعني. غير مؤخرا اوكي، غير مؤخرا تمام. لكن احنا بنحاول الفتره دي ان احنا نوصل للناس يعني ايه السوشيال ميديا. يعني طبعا الناس بدات تهتم بده من تقريبا من وقت الثوره. تمام. ففي فنانين اوريدي حتى وقتنا هذا لسه مش متواجدين على السوشيال ميديا، او بالنسبه لهم السوشيال ميديا مش في اهتماماتهم. لا زي محمد منير مثلا. الفنان محمد منير مش موجود، ما عندوش فان بيج اوفيشال على فيسبوك او على انستجرام. محمد منير ما عندوش صفحه رسميه؟ طبعا هو ده نجم كبير. ما هو ممكن يقول لك، ما هو انا برضو ممكن احط نفسنا مكانه ويقول لك طب انا اعمل يعني ليه اتعب نفسي، ما انا بالظبط ما انا نجم كبير مثلا يعني. انا بقول لحضرتك انه ده مش مقياس. يعني هو انا بقول لك مقياس نجاح الفنان مش هو محمد منير، والناس كلها بتحب محمد منير ومتابعاه، وعايز اقول لك ليه على الفيسبوك بدل البيج مليون بيج، بس مش بتوعه، مش بتوعه. مفيش خبر واحد بيطلع على الفيسبوك باسم محمد منير.
من انجح الامثله على كده مين؟ من انجح الامثله او يعني الناس اللي انا شايفهم يعني من وجهه نظري انا المتواضعه، عمرو دياب، الفنان عمرو دياب. ليه؟ وراه تيم ورك قوي جدا، بيشتغل وراه وبيدعمه. مفيش بوست بينزل غلط، مفيش بوست بينزل فيه في حاجات احنا بناخد بالنا منها او انا باخد بالي منها عموما. شايفها هي معايير لتقويه السوشيال ميديا عند الفنان. انا تعالى لي بقى. ايه هي بقى؟ البوست نفسها اللي بتنزل على البيج عنده، تويتر، انستجرام، ما فيش حاجه بتنزل كده غلط، ما فيش حاجه السبيلنج لو في عربي وفي انجليش، في المحتوى نفسه تحس ان المحتوى قوي. ايه المحتوى القوي؟ يعني النهارده مثلا في فنان يعني تحيات طبيعيه الفنان ايه؟ سفريات، حفلات، شغل تسجيل، مش عارف ايه، اللي هي الحاجه اللي هي متكرره من كل فنان والتاني. ايه اللي غريب يعني؟ ايه اللي ممكن يكون مختلف يعني من فنان طريقه عرض البوست نفسه. ان انا ازاي اعرض البوست ده بشكل يخلي المتلقي للبوست ده يتفاعل معاه، لان التفاعل ده هو اللي هيخلي البيج تعلى وهيبقى في فولورز كتير، والفولورز دول هيعملوا شير للبوست بتاعهم، فالبوست بتاعي ده هيتشاف اكتر، فهيدخل لي ناس اكتر، فمن هنا الدنيا بتقوى. ايه قائمه الممنوعات؟ يعني ايه الفنان مثلا؟ اولا سؤال، هل كل فنان بيبقى ادمن في صفحته؟ ولا مش شرط. مش شرط لا، مش شرط. بس معنى كده مش معنى كده ان هو مش موجود، لا هو موجود. اوكي. بس بيتابع طبعا، ده بيبقى موجود يعني. يعني مش شرط يكون معايا ادمن، بس هو شايف البوست لا ده بلاشه، لا ممكن نبقى نعدل ننزل ده بطريقه معينه، لا انا ما. فهي علاقه ما بيني وبين الفنان، لازم نقعد نتكلم الاول ونتفق على شكل الحاجات اللي بتنزل قبل ما بعملها يعني او بنزلها. هل في فنانين ما كانوش مقدرين قيمه السوشيال ميديا زي ما انت بتقول، ما كانوش شايفين اهميتها وبداوا شويه بشويه يحسوا ان هي مهمه جدا؟ الفتره الاخيره تقريبا كله دلوقتي بدا يتجه للسوشيال ميديا وبدا يركز معاها بشكل كبير جدا. يعني معظم الفنانين دلوقتي بداوا ليه؟ لانه برضو في حته يعني غيره والله، في حته طبعا في حته يعني فلان موجود، طب انا ليه ما بقاش موجود؟ ففلان عنده كام، انا لا، انا لازم ابقى اعلى منه، هو مش اقوى مني. ففي تنافس، والتنافس ده موجود في السوشيال ميديا. مين الاقوى النهارده، انستجرام ولا فيسبوك؟ فيسبوك طبعا. فيسبوك طبعا. وفيسبوك اوريدي هو اشترى انستجرام بعد ما اشترى واتساب طبعا كمان. ففيسبوك هو اقوى يعني من اكتر المواقع، مواقع التواصل فيها فانز كتير وفيها ناس كتير. فيسبوك هو رقم واحد، ومن خلال فيسبوك بقدر ان انا اقوي اي حاجه تانية عندي. يعني لازم يبقى الاساس فيسبوك. طبعا. طيب ايه رايك في ان في ناس كتير جدا كانت بتتكلم مؤخرا ان الفيسبوك بقى عباره عن ماكينه سحب فلوس؟ يعني الاول كانت كل ما بتعمل بوست كلك انت على طول موجود، لايكات، موجود، الدنيا هيصه، قاعد يقلل. هو طبعا من حقه ان هو يعمل ده، لان هو عامل الويب سايت ده عشان يكسب منه. هو في الاول الفكره ما كانتش معموله عشان يكسب منه، هي الفكره كلها ان هو كان عامل ويب سايت ده ليه ولاصحابه والناس اللي في الجامعه. تمام. فالموقع انتشر وبدا يكبر وبدات الاعداد تزيد على مستوى العالم، فبالتالي هو ابتدى يعني انا كصاحب او كمالك حاجه زي كده، طب ليه ما استفدش من الحاجه دي؟ ليه ما اكسبش منها؟ بس ده خصوصا ان عدد المتابعين زاد، وخصوصا ان اهتمام الناس بفيسبوك زاد، وبقى في منافسين مواقع تانية بتحاول انها تطلع، فهو ليه تارجت وعايز يكبر وعايز، فطبعا طبيعي واي نوت ان هو يبقى الموضوع فيه ربح وفيه فلوس. بس ده بيصعب المهمه عليك، عليا انا بقى او عليا وعلى كل الناس طبعا. طيب ازاي بقى؟ ان هو يعني تدريجيا كان في الاول خالص كان عدد اللي بيشوفوا البوست لما بنزل بوست على اي فان بيج، البوست ده كان بيتشاف مثلا تقريبا كل الفولورز اللي موجودين في البيج كانوا بيشوفوا البوست، بدا يقللوا، وصل ل 10%. ف 10% من قيمه، يعني انت لو عندك فان بيج مثلا فيها 10 مليون، انت اقسم ده بقى في طبعا 10%. بعد كده بدا يقل الموضوع تدريجيا لحد ما وصلنا ل 2%. دلوقتي هم اللي بيشوفوا، طبعا 2% هم اللي بيشوفوا البوست
مين 2% بس 2% يعني اقعد اكتب من قيمه واعمل واجيب فولورز. ما ده اللي الناس كتير مش فاهماه. مؤخرا بيحصل ان التفاعل، يعني في بيج بيبقى فيها تفاعل بيقل جدا. طب ايه الحل؟ ادفع فلوس بقى؟ ادفع فلوس؟ مش شرط تدفع فلوس. ده بقى ده انا يعني ده دايما بالنسبه لي بتبقى المرحله الاخيره. امال اعمل ايه؟ انا بالنسبه لي بحاول، ما هو طبعا انا لازم الكونتنت اللي بينزل لازم يشد، لازم احط نفسي مكان المتابع او المتلقي للبوست ده. انا بحط نفسي مكانه، هل البوست ده لو انا هشوفه هيشدني ولا مش هيشدني؟ هل البوست ده هتفاعل معاه؟ فبقعد اذاكر الاول البوست قبل ما ينزل، عشان البوست ده لما بينزل ما حصلش تفاعل، ده بيقلل كمان الريتش بتاع البيج بتاعي والتفاعل بتاع البيج بتاعي. فده طبعا لازم وقتها هلجأ للبروموت، اللي هو ان انا ادفع فلوس علشان البوست بتاعي يتشاف اكتر. ويتشاف اكتر دي بقى على حسب انت عايز البوست يتشاف قد ايه. ما هو بيحددها لك في كاتيجوريز. انت المفروض عايز البوست يتشاف مثلا قد كذا بتدفع كذا، عايزه يتشاف قد كذا بتدفع كذا، بتزود وهكذا. احنا بنحييك جدا، وانا عارف ان انت مش متعود قوي على الكاميرا واول مره تعمل مقابله، بس احنا كنا حابين زي ما نقول عشان انا عارف ان انت من الناس. انا لو في اخطاء بسيطه حصلت فانا ده بس يعني ان شاء الله يعني او لو قلت حاجه او لو تجاهلت حاجه او لو في حاجه انا ما قلتهاش، فده بس عشان انا اول مره فعلا اعمل خالص، مش اخر مره. لان في الاول وفي الاخر زي ما احنا قلنا ان مهم جدا السوشيال ميديا، حاجه تعتبر جديده على العالم كله، جديده على مصر يمكن زياده شويه، لكن مهم جدا احنا نفهم. ويمكن هاخد من كلامك انه عشان النهارده حد يبقى ناجح ومتواجد، السوشيال ميديا بقت من اقوى الحاجات. يعني مش مجرد ان انت كافي ان انت عندك موهبه او لا، كمان لازم تبقى متواجد. وحتى لو انت نجم، شوف بقى النجوم نفسهم بيحتاجوا السوشيال ميديا. اكيد طبعا. صح؟ طبعا. ماشي، ميرسي جدا جدا. ربنا يخليك يا شريف. هنروح لفاصل ولسه نكمل معاكم تايم لاين.